احنا بناخد الفتافيت، حرام عليكم، قوتنا وقوت عيالنا وكلام كده كتير. ده ان دل على شيء دل على حاجتين ما لهمش تالت. اولا ده جهل وعدم وعي، ثانيا بالدين، وثانيا وده الاهم ان ده عدم ثقة ويقين بالله، مش موجودين. ليه؟ لان ربنا سبحانه وتعالى خد عهد على نفسه ان الرزق ده بتاعه هو وحده، هو وحده المتحكم وهو الرزاق. وفي السماء رزقكم وما توعدون. ربنا خد عهد على نفسه ان كل واحد في البشرية دي كلها هو الوحيد الرزاق. كل الرزق بينزل من سنة، ربنا سبحانه وتعالى بيقسم الارزاق عنده وبتنزل لكل واحد بتاعه رزقه باسمه، مش بتاع اللي جنبه. يعني ما ينفعش يبقوا اتنين واقفين واحد يقول له اتاخد شويه الرزق نازل فانا اللي هاخده وهلقطه، ده ما ينفعش. استغفر الله العظيم يا ربي. ربنا سبحانه وتعالى جابنا الدنيا دي لاسباب نعبده ونطيعه وننفذ امره كلها، والرزق بتاعه وحده.